اطيب سحور مصلاوي ممكن تاكله بحياتك هو القليه والعصاعيص الموصليه. اليوم لقيت لكم مكان بمحافظة كربلاء يقدم القليه والعصاعيص الموصليه على اصولها. طبعا هاي الصينية اللي قاعد تشوفوها تتكون من القليه والعصاعيص والتمن، يعني دليميه سويناها بسعر 15000 بس، ونفر القليه واحدة بس قليه سعره 6000 دينار. وهسه نجي على تشريب القص الموصلي. طبعا اللي عجبني بهذا المكان يحطون كميات كبيرة بحيث تشبع على الاخر، وهنا مطر اللي وصار عندنا اطيب سحور. وهسه بلشت بالاكل. اول شيء بلشت به هو العصاعيص، باوعوا لي شلون ذايبه وشلون العظم طلع راسا مباشرة. واهم شغله كان الاكل طيب والاكل ينزل لك حار بحيث يعني تستمتع على الاخر. باوعوا لي هاي لقمة القليه كانت رهيبة رهيبة بصراحة، وانشويت حتى بوقتها. واكيد عندهم باقي الاكلات من الكشري المصري والمقبلات وتشريب القص، يعني مكان متنوع واكلات مختلفة. وهسه بعد الاكل نزلت لنا حلاوة ام علي. يعني شو اسولف لكم عن هاي الحلاوة يا اخي، كارثية كارثية ورهيبه رهيبة بصراحة، شو احكي عليها قليل. انصحكم كلش تجربون هذا المكان، وعندهم صالات للعوائل وللشباب بالاضافة الى العصائر، واسعار العصائر جدا مناسبة. سعر العصير 2000 دينار. كنا اليوم يوم كشري.